وصفة اليوم راح تكون la brioche filante، هي والقطن كيف كيف، مقادير مضبوطة ناجحة وواحد المذاق راح يخليكم تديروها وتعاودوها. اول حاجة راح نفعل الخميره في الحليب، يكون غير شوية دافي. اذا حبيتوا تنجح لكم la brioche اختاروا نوعية مليحة تاع الفرينة، ولا T45 تاع ماما هي المخيره وتوالم وصفتنا. بعد ما نحطها نضيف لها السكر وسكر فانيليا، الملح، ونخلط هاد النواشف. نزيد البيض والخميره المفعله، نديها تتعجن في ال pétrin مده 7 دقائق، سرعة 4. من بعد راح نزيد الزبدة اللي تكون طرية ونكمل نعجن 7 دقائق واحدة اخرى بصح سرعة 6. وهذه هي العجينة اللي لازم تحصلوا عليها، تبرق بريق ما تلصقش مع انها طرية بزاف. نخليها تخمر مدة 2 سوايع، وإذا حبيتو تجي فيها ريحة المخابز الفرنسية بيتوها في الفريجيدار. أنا خليتها غير 2 سوايع فوق ال potager. وها هي ليكم بعد ما خمرت، دارت بزاف نبابل والداخل واش نقول. قسمت ثلاث كرات اللي راح نحربشهم. استعملوا du papier cuisson باش تعاونوا روحتكم. تفرت تفيره تاع ثلاثة وخليتها تزيد تخمر. دهنتها بالصفار والحليب وطيبتها على 180 مدة 25 دقيقة. إذا عندكم المروحة راح تكون أحسن وأحسن. عبقت لي الدار بالريحة، خفيفة ريشة بنينة ما تتشبعش. وهذه هي la vraie brioche filante، جربوها نتوما تانيت. الى وصفة اخرى، سلام.